هذه منطقة نحال ميرون، هي منطقة جبلية احنا في اعلى مناطق، اعلى جبل في فلسطين، ارتفاع 1208 متر عن مستوى سطح البحر. طبعا شوف هاي المنطقة حلوة، هاي نورة مبسوطة في المنطقة الجبلية، وهي أنا هون. بالفعل جميل جدا.